أنا عفاف برناني اللي تحكمت عليا اليوم ب6 شهور نافذة من طرف المحكمة الابتدائية بالدار البيضاء. لأنني رفعت دعوى على ضابط زور لي المحضر ديالي في قضية الأستاذ توفيق بوعشرين اللي معروفة عند الرأي العام. وبغيت نقول لكم أن في هذا الحكم اللي نفذته عليا المحكمة الابتدائية لم يتم الاستماع لي، وما تعطانيش حقي في انني ندافع على نفسي او ان محامي ديالي يدافع عليا. كان مريت على 3 جلسات، الاولى هما اللي طلبوا التاجيل، الثانيه تم حجز الملف للتامل بدون الاستماع الي او الدفعات الشكليه او المرافعه حتى حاجه او المواجهه. في الجلسه الثالثه تم الحكم عليه ب6 شهور نافذه. المهم انا ما المحكمه ما بغاوش وما قبلوش ان صوتي يتسمع، وطول هذه المده انا كنت بعيده على الاعلام وعلى وسائل الاعلام كيف ما كتعرفوا وكيف ما كتشوفوا. وما كنتش كنخرج التصريحات الوسائل مواقع التواصل، لكن هما ما بغاوش صوتي يتسمع، ما بغاوش قصتي تعرف، لانني انا تظلمت في هذا الحكم اللي صدراته في حقي المحكمه الابتدائيه. واليوم انا غادي نعاود قصتي وكيفاش رفعت دعوى على الضابط وكيفاش تم هذا الشيء. المهم كان الاعتقال ديال الاستاذ توفيق بوعشرين في 23 فبراير. انا تم اتصال بي من طرف الفرقه الوطنيه في 24 فبراير، يعني اليوم الموالي، كان نهار السبت على الساعه 2:30 او 3 زوالا. طلبوا مني انني نلتحق بالمقر. سولتهم علاش وشنو الاسباب اللي تخليني نجي عندهم، قالوا لي حتى تجي وتعرفي. المهم مشيت، التحقت بهم، دخلت المقر، طلعت عندهم المكتب، جلست، ما شعرونيش بالسبب اللي على قبلوا انا جايه ولا المشكل، ما سولونيش علاش. جلست، بقيت جالسه، طلعوني لواحد المكتب الفوق، تم استجوابي بخصوص لا فونكسيون ديالي في شنو الدور ديالي في المؤسسه وشنو كنت كندير، شنو الخدمه ديالي وشحال خدمت في لا ديبارتمون الفوق، وعلاش نزلت لتحت، وعلاش مشيت للرباط، وعلاش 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 وعلاش، وكيفاش العلاقه ديالي مع الاستاذ توفيق بوعشرين. المهم كانت اسئله عاديه. من بعد نزلت عاوتاني لتحت لواحد المكتب لتحت، بقيت جالسه شحال مع هذاك الضابط اللي انا رفعت عليه الدعوه وكيدون هذاك الشيء في المحضر. المهم بقيت جالسه عندهم مده، يعني مده طويله. من بعد عاود طلعوني الفوق وكنتفاجئ بتواجد خلود جابري، وانا ما عارفاش علاش عيطوا ليا. عاد غنعرف انهم عيطوا ليا لان خلود جابري ذكراتني في الشكايه ديالها، قالت لهم راه الشهاده ديال عفاف. انا سولوني، جاوبتهم، عطيت تصريحات عاديه، داكشي اللي كنعرف قلته. صافي نزلت لتحت، عاود التحق بيا واحد السيد جا عندي المكتب لتحت وطلب مني نعطيه الرقم السري ديال لاكارت سيم ديالي ولا الشيمان ديال البورطابل، وخدا البورطابل ومشى. مدة شي 2 ساعات هو عنده البورطابل ديالي. عاود طلعوني لواحد المكتب في الفوق وعطاوني محضر وقالوا لي قرايه بصوت عالي. بقيت كنقرا وصلت لواحد الفقره اللي فيها تحرش جنسي. هذاك السيد اللي انا رفعت عليه دعوه راه كان واقف حدايا، ولا كتشوفوا رانا كان في الفيديو اللي عرض فيه الوكيل العام على القناه الثانيه، راه كنناقش معاه وكنقول له، كنهضر معاه على واحد الفقره انا ما قلتهاش باش يصح ما بدا به. خدا لي هذا البابي من يدي وقال لي اجي ننزلوا، راه غادي نصح معاك هذاك الشيء. نزلنا، تعاملوا معايا مزيان، خدا من عندي البابي، نزلنا، هضر معايا. صافي تيرا واحد 8 ديال يعني واحد الورق بزاف. مني سولته هو قلت له انا ما قلتش هاد الهضره كامله، يعني بزاف. قال لي لا، هادو غير نسخ، غير سيني. وانا كنت ديك الساعه بقيت عندهم ما يناهز شي 8 السوايع وانا عندهم، ودارنا ما في خبارهم حتى حاجه، لاني ما خلاونيش نتصل بالدار حتى شي نص ساعه الاخرى. عاد قدرت نجاوب بابا ونقول له انا راه بالفرقه الوطنيه.
راه باقا تما. صافي نزلت، عطاوني باش نسيني. قال لي هانتي سيني هنا. سينيت لاننا حنا من الصغر حنا كنثيقوا في المخزن، يعني ما غاديش يمكن البوليس يكذب عليا او يعطيني شي حاجه اللي غنسيني عليها انا. ما صافي خرجت مشيت للدار. نهار الاول الثاني دازت واحد المده ديال 4 جوغ ولا 3 جوغ كيخرجوا اللوائح ديال المشتكيات والمصرحات في المواقع. ماذا بيا كنلقى راسي في ضمن المشتكيات، كنغوت كنقول لهم في الخدمه انا راه ما قلت حتى شي حاجه وانا ما شكيتش بالسيد. ما علينا. اتصل بيا هاد الضابط هاد انيس، اتصل بيا في التليفون، عيط ليا قال لي تقدري تلتحقي بينا في المقر. قلت له علاش؟ قال لي راه عندي شي حاجه ديالك غير تجي تاخديها بالزربه وترجعي. قلت له واخا. مشيت دخلت، عطاني سلمني، دخلت عندهم، سلمني الاستدعاء، قلبتها سولته قلت له خويا انا راه من جيت عندكم نتوما اللي اتصلتوا بيا، انا ما شكيتش بهذا السيد وعمري كنت مطالبه بالحق المدني ولا يعني ما انا ما قلت هذا الشيء. المهم عطاني ديك الورقه شفتها لقيت راسي ضمن المشتكيات. قلت له خويا انا راه ما شكيتش، انا راه ما شكيتش بك، ما شكيتش بتوفيق بو20. قال لي بقى كيشوف هذيك. قلت له انا قال لي لا راه ينطبق عليك هنا ضحيه والمطالبه بالحق المدني. قلت له انا كنعرف شنو هي ضحيه وشنو هي مطالبه بالحق المدني. قلت له زيدون انا قال لي انت غير مصرحه. هو انا نقول له قلبت له الورقه هذاك الاستدعاء فيه جوج الورقات. قلت له الا انا مصرحه علاش ما ديرش الاسم ديالي يكون مدرج ضمن لائحه المصرحات والشهود. قال وينقز واحد البوليسي اخر هو يقول لي ومالها ضحيه غير خليها ضحيه راه ضحيه مزيان. قلت له انا لا ما يمكن لياش وما نقدرش نكذب على السيد وهذه. المهم دينا وجبنا في النقاش، زدت الورقه ديالي ونزلت صافي ما غنبقاش نناقش معاه. نزلت مشيت للدار قلتها لبابا قلتها للدار درنا. يعني خرج بخلاصه انني خاصني نرفع دعوه ديال الزور، وانا كنت متوقعه هذا الشيء ومتوقعه الأسوأ من هنا لقدام، ولكن ما يمكنش ليا نكذب على السيد ونرمي عليه شي حاجه انا ما عمرها كانت، ولا نكذب عليه ولا نشهد شهاده الزور. كيف ما كتعرفوا ظلم الناس راه كنتخلصوا فيه في الدنيا وفي الاخره. ما علينا. صافي جيت رفعت عليه دعوه. كانت اول جلسه عند الاستاذ توفيق بو20 وهي 8 مارس. 8 مارس لا التحقت بالاستاذ زيان النقيب زيان. قلت له عافاك تقدر تنوب عليا بغيت نرفع دعوه على واحد الضابط هذه حكيت له هذاك. صافي وافق، عطيته وكلته. صافي رفع دعوه قدمها في لوي مارس. فاش قدمها صافي تم فاش قدمها داز حنا ما عرفنا والو. عطاهم الشكايه. داز هذا لوي مارس كانت بالخميس، الجمعه، السبت، الحد، الاثنين الصباح انا كنغسل في وجهي غنمشي للخدمه كنسمع الصونغي ديال الدار سر سر سر. كنطول كيبانوا ليا جوج الرجال وواحد عنده راديو. صافي عرفتهم بوليس، واحد دار كاسكيت ولوطخ ما عرفتوش. المهم كنشوفه من العين السحريه. رجعت ما نكذبش عليكم تخلعت لانني عمري تعرضت لهذا الشيء، ولكن قلت عفاف صافي خصك غنحل عليه الباب وغنشوف شنو. حليت. سلام قال لي عف برناني. قلت له اييه. قال لي حنا البوليس ديال الرباط. قلت له مرحبا. قال لي واش درتي شي شكايه بشي ضابط في الفرقه الوطنيه؟ قلت له اييه. قال لي مهم راه طلبك الوكيل. قلت له مرحبا تسنى. رجعت سديت الباب، رجعت اتصلت بالاستاذ هو المحامي ديالي كينوب عليا في هذه القضيه. قال لي الاستاذ ايه مرحبا سيري معاهم ولكن يسلموك استدعاء باش نعرفوا. قال لي رجعت حليت على السيد الباب. قلت له الله يخليك اعطيني الاستدعاء، راه الاستاذ معايا المحامي اللي مكلف بالقضيه، اعطيني الاستدعاء وغادي نمشي معاك. قال لي انا هو الاستدعاء ما عنديش استدعاء، عندي استدعاء شفوي. قلت له لا ما يمكن ليش انا ما باش عرفتك انت بوليسي. قال لي انا ما نكذبش عليك وهذه. قلت له لا ما بغيتش نمشي معاه، بقيت كنقول له لا ما غاديش نمشي خصني استدعاء خصني هذيك. يقول لي ما تخافيش راه غير بغى يهضر معاك الوكيل وهذه، الوكيل راه غير هو اللي طلبك وبغاك وحنا جينا من الرباط على قبلك وداك الشيء اورجون هذه وهذه. صافي طرح عليا شي اسئله واللي هي سولني على المحضر. قال لي واش هذه الفقره عمرك شفتيها وهذه. جبد لي هذاك الفيديو اللي دار عليه ندوه وعرضها في القناه الثانيه جبدو وسولني. قلت له ايه هذه انا وهذا هو المحضر اللي طعنت فيه، لكن انا ما هذا ماشي هما تصريحاتي للضابطه القضائيه. قلت لي هذا المحضر عطاوه ليا وقالوا لي قريه بصوت عالي. قلت ليه ولا شفتي في الفيديو راه ما كيبان الفيديو مسجل وانا جالسه
ماشي وانا داخله، يعني هما قاطعين هذيك اللقطه اللي كنقول فيها انا، اللي كيقولوا فيها هما قريب صوت عالي. صافي رجعت، صافي سولني قال لي دابا انت ما قلتيش هادشي، قلت له انا ما قلتش هادشي. صافي وسولني شكون زعما واش كتعاني من ضغوطات، قلت له لا، وعدة اسئله واش قال لي صافي هادو هما الاسئله، وعاود سولني على المحاضر وزعما واش بصح واش هادي واش هادي. بقيت عنده شي 4 سوايع وانا عنده. صافي تم استنطاقي ودار لي 2 المحاضر. مع 3 أو 4 العشية كيعلن انه غيدير ندوه. دار ندوه، عرض لي الفيديو ديالي اللي هو كيعتبروا دليل البراءه ديال الضابط، وتم نشره عبر القناه الثانيه في مواقع التواصل، وتم التشهير بيا. ونقطه اخرى، انا الوحيده اللي في هذوك اللي تم استدعائهم من الفرقه الوطنيه اللي كتعتبروا ضحايا او مصرحات، انا الوحيده اللي تصور المحضر ديالي وتحط في المواقع التواصل باللاكارت، النيميرو د كارت سين، بالنيميرو التليفون، بلادغيس، بتو. لان كنخرج من الدار كنتلاقى مع شي وجوه كيسولوني ناس انا غادا في الطريق، الناس ما كنعرفهمش كيعرفوا سميتي، بزاف د الحوايج كيعيطوا لي في التليفون، كيهدوني العيار، بزاف د الحوايج كنسمعهم. صافي اضطريت انني نحيد هذاك الرقم. المهم منين جينا نشوفوا القضيه اللي رفعنا على الضابط، تم الحفظ ديالها، تم حفظها نهار الجمعه وهو 9 مارس. الرد ديال الرفض ديال الدعوه ديالي عطاوه ليا نهار 14 مارس. هو رفع ليا دعوه نهار 9 مارس، وكيف ما كتعرفوا خصو مو يرفع ليا دعوه مورا الرفض، هو باقي ما كاينش الرفض ديالي ورفع ليا هو دعوه اللي وليت انا فيها متهمه، واللي دار فيها السيد الوكيل العام للملك محكمه السيناء في الدار البيضاء. دار ندوه على الفيديو وحدد لي التهمه، وهي البلاغ الكاذب، يعني التبليغ عن جريمه تعلم بعدم وقوعها والقذف. وحدد لي جلسه وحالني على الابتدائيه بلا ما وعاود الاستاذ زيان حل الملف ديالي، رجعوا لمحكمه النقد وتم رفضه، وطلب الحمايه ديالي وتم رفضه، وطلب عدم حضوري لجلسات الاستاذ توفيق بوعشري لاني انا كنت تعتبر طرف في القضيه، وتم رفضه. المهم فاش هبطوني عاود المكتب لتحت، طلعني هذاك الضابط طلعني لهذا المكتب الفوق. ماذا بيا كنت فاجئ بخلود جابري، صحفيه بموقع اليوم 24. تم مواجهتي معها، وانا عرفت المقصود من استدعاء الفرقه الوطنيه، وهو باش ناكد اقوال خلود جابري. وبدات كتسولني قدامهم، كتقول لي وعقلتي يا عفاف نهار عقلتي؟ قلت لها انا راه عقلتي كنعاود ليك عقلتي. واحد النهار كنتي وسولني الضابط قال لي واحد النهار كنتي كتصلي وهي كانت مضاربه هي والاستاذ توفيق بوعشرين، شنو سمعتي؟ قلت له انا كنت كنصلي في رمضان وخرجت وهي قالت لي انتظريني لتحت، لكن انا ما سمعتش حاجه، سمعت مشاده كلام بين مدير وصحفيه عنده. صافي نزلت، قال لي ومن نزلت شنو عاودت لي؟ قلت لي عاودت لي والو، قالت لي غير على تقنيين دي كاميرامان، حيت هي كان عندها مشكل مع لي كاميرامان. وبقات وهي تقول لي ورت انت تحرش بك عقلتي؟ قلت لها انا الهضره ما كايناش، انا ما تحرش بيا، واش انت غتعرفي احسن مني؟ وصافي وبقات كتقول لي لا انت تحرش بك. وفاش تم طرح هذيك القضيه ديال رمضان وقالوا لي ها علاش قلتي لعافف تسنيني، قالت لها تسنيني لانني خفت. هو ينقز واحد الضابط او ما عرفتش، المهم بوليسي، قال لها علاش واش غادي يدير لك شي حاجه خايبه في رمضان؟ قالت له لا حقا خفت يصيفط لي شي واحد يدير لي يضربني شي حاجه وهذه. صافي وبقات كتاكد على انني انا تحرش بيا، وانا كنفي هذا الواقع، كنقول لها راه ما كاينش. كتقول لهم لا، واحد النهار كنت في لاسونسور وهو عيط لها وهي هربت. كنقول لهم وهذا الشيء كامل لقيته في المحضر عندي وانا عرفت مبتغى علاش اتصلوا بيا، ان هي ذكرتني في الشهاده، وباش ناكد ونعزز موقفها زعما في قضيه الاستاذ توفيق بوعشرين.
قال لي علاش كان زعما طلب منها انه زعما تحط الاستقاله. قلت له هذا الاسباب اللي خلاته يقول هذه الهضره، ان جميع التقنيين مابقاوش باغيين يخدموا معاها، لي كاميرامان، الناس السيت، حتى حد ما بقى باغي يخدم مع هذه السيده، اضطر انه يقول لها هذه الهضره. يعني وهاد الهضره اللي كنقول انا اكدها لكم شحال من واحد وشحال من كاميرامان خرج بالتصريح فاش تم نشر القضيه عبر مواقع التواصل ديال الاستاذ توفيق بوعشرين، اكدوا انها عندهم معاهم مشاكل. دي كاميرامان خدامين معنا وكانوا خدامين معنا، يعني هاد السيده عندها مشكل وعندها ادعاءات خاويه، بغات تجيبني انا باش نعزز ليها الشكايه ديالها. وانا راه ما بغيتش نشكي بالزور بهذا السيد وما شكيتش بيه وما قلتش هذيك الهضره اللي قالوا في المحضر، هذيك الهضره ديال خلود. ومني رفضت انني نقول هذيك، مني رفضت المحضر اللي تنسب ليا ومشيت رفعت دعوه بهذاك الضابط. شفتوا شنو وقع، يعني تم الحكم عليا ب6 شهور نافذه. فاش كنت عند الوكيل سولني قال لي لا كان علاش جيتي وسينيتي على المحاضر، ها هو المحضر هذا كنقول له يا هذا السيناتور ديالي سينيت على المحضر لانني كنت في البوليس. قلت له انا راس ما يناهز 7 سوايع ولا 8 وانا عندهم. قلت له انا راه بلت سروالي، قلت له انا بلت في سروالي بالخلعه. قلت له راه دوزت مده طويله وانا كيعتبروني مجرد شاهده. قلت لي راه شدوني 8 سوايع وما قايلاش حتى لدارنا فين انا، حتى التليفون ما بغاوش يعطوني نهضر حتى مع الدار، حتى لاخر لحظه عاد هضرت مع بابا وقلت له بابا انا في الفرقه الوطنيه. ومني كنقول له هكا كيقول لي لا علاش كنقول له ساعه الوقت انا بلت في سروالي بالخلعه، انا دري عندي 26 عام بالخلعه بلت في سروالي. وبالنسبه للجلسه الثانيه، قبل ما ندخل الجلسه كنتفاجئ بشي ناس مجهولين الهويه. واحد السيد فحل هو الزعيم ديال واحد العصابه وشي 12 شخص، وكيغوتوا وكيقولوا حاشا الفرقه الوطنيه نحن لا نشكك في نزاهه القضاء، وشعارات يعني تمجد الفرقه الوطنيه وتهينوني انا، وانا ما كنعرفهمش. دخلنا الجلسه تبعونا، خرجنا داروا احتجاجات امام المحكمه وكيغوتوا بصوت عالي في المحكمه، ويعني حتى حد ما قدر يقول لهم شكون نتوما ولا اش كديروا ولا، وتهكموا عليا وكيشوفوا فيا وكيغوتوا. انا ما فهمت والو وخرجت. وكان الجلسه الثالثه هي فاش تم الحكم عليا بال 6 اشهر نافذه. ولو كان اتيح لي الفرصه انني نهضر ونتكلم امام المحكمه عندي ما يفيد. وكنقول لكم ان السنه سجنا، 6 اشهر سجنا، 6 سنوات 10 سنوات اهون عليا من قول الزور او شهاده الزور في حق شخص تصرف معنا غير الخير وكنشوفوا منه غير الخير. اللي كنبغي نقول للراي العام، انا عفاف برناني وكنقولها وقلتها امام الفرقه الوطنيه وقلتها امام وكيل الملك للمحكمه الستينه في الدار البيضاء، وما تعطاتنيش فرصه انني نقولها امام المحكمه، وانا كنقولها لكم دابا في هذا الفيديو. انا عمري تعرضت لاي استغلال جنسي او تحرش جنسي او لفظي من طرف الاستاذ توفيق بوعشرين. عمري تعرضت لاي حاجه واي اضطهاد من جهته. عمري تعرضت اي انتقام. اليوم كيقولوا انه انتقم مني وصيفطني للرباط. عمري تعرضت حتى حاجه. توفيق بوعشرين كان كيساندنا في بزاف د الحوايج. توفيق بوعشرين عمري تعرضت من طرفه ولا من طرف اي شخص لاعتداء جنسي او تحرش جنسي او لفظي. وانا باقا كنشتغل في المؤسسه وغنبقى نشتغل في المؤسسه وعجبني الدومين وعجباني خدماتي وعجباني المؤسسه وغادي نبقى نشتغل فيها. واللي كنقول انا ما شكيتش بيه وما مشيتش عند الفرقه الوطنيه، هما اللي اتصلوا بيا ولا رجعتوا للمحاضر كياكدوها، واكدها الوكيل الملك، اكدها في الندوه اللي دار في القناه الثانيه فاش عرض لي الفيديو اللي كيعتبره هو دليل ديال البراءه. اكد وقال ذكر اسمها على لسان المشتكيه خلود جابري كشاهده. وفي الاول كانوا منصبيني كضحيه في المحكمه كيعيطوا ليا ضمن لائحه المصرحات. استاذ توفيق بوعشرين ليس بمتحرش او بمغتصب، يعني تمارست عليه جميع الضغوطات، حتى جمعيه حتى مؤسسه حقوقيه حتى شي واحد ما اتصل بيا او يعني بغى يدخل في الموضوع، لانهم هما اللي عارفين علاش يعني عاملوني بهالطريقه.